السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في صباح حي شعبي هادئ، خرج حسن من بيته وهو يحمل حقيبته الصغيرة. مرقس يركض خلفه وهو يصرخ: يلا بسرعة قبل ما نشوف اللي حصل. عند الزاوية كان الشيخ مصطفى يقف ينتظرهم بعينين جادتين قائلا: اللي هتشوفوه النهاردة مش هتصدقوه بسهولة. فجأة مر القسيس يوسف من الطريق المقابل يحمل رسالة صغيرة ويمر من بينهم دون أن يلتفت. الأطفال في الشارع يتجمعون حولهم وهم يهمسون عن شيء غريب رأوه في الكنيسة البعيدة. حسن ومرقس يتبادلان النظرات، يعرفان أن هناك سرا كبيرا مخبأ في الحي. فجأة انفتح باب متجر مهجور على مصراعيه، وخرج منه رجل غريب يلوح لهم بإشارة غامضة. مرقس يحاول الاقتراب ليعرف قصته، لكنه توقف فجأة عندما سمع صوت سقوط زجاج في الخلف. كان جار الحي القديم يقف متوترا يشير نحو فناء الجامع قائلا: في حاجة مش مظبوطة هناك. حسن يتقدم ببطء ويكتشف أن باب الجامع الخلفي مفتوح جزئيا. الشيخ مصطفى يطلب منهم الانتظار، لكنه فجأة يختفي داخل الممرات. حسن يناديه ومرقس يحاول تتبعه، لكن لا يجد أثرا. أصوات خطوات سريعة تتردد بين الأزقة، وفي لحظة يظهر القسيس يوسف مرة أخرى. هذه المرة يحمل مفتاحا معدنيا صغيرا ويضعه على يد حسن قائلا: اعرفوا الطريق الصحيح أو ستضيعوا. فجأة يظهر رجل مسن آخر كان أحد حراس الكنيسة القديمة، يطلب منهم أن يبتعدوا عن الفناء، لكن حسن يصر على معرفة الحقيقة. ومرقس يتجادل مع الرجل المسن ويصيح: إحنا مش هنسيب المكان قبل ما نفهم. في تلك اللحظة يظهر طفل صغير يحمل دفترا قديما يعطيه لحسن ويمضي بسرعة. حسن يفتح الدفتر ليجد رسمة لشارع الحي وعلامة على نافذة الكنيسة. مرقس ينظر حوله ويكتشف أن جميع أبواب المنازل مغلقة فجأة، وكأن الحي كله ينتظرهم. فجأة يظهر جارهما القديم يضحك بطريقة غريبة ويشير إلى زاوية مظلمة. هنا بتحصل حاجات مش طبيعية. حسن يتقدم نحو الزاوية ومرقس يلاحقه. عندها يخرج الشيخ مصطفى من بين الظلال ويصرخ: احذروا من اللي هتشوفوه. فجأة ينفتح باب الكنيسة ويخرج منه القسيس يوسف مع رجل طويل مجهول الوجه، يلمحونهم بسرعة ويختفون بين الناس. حسن ومرقس يحاولان اللحاق بهم، لكن الطريق أصبح مزدحما بأشخاص يظهرون ويختفون فجأة. الأصوات تتداخل، ضحكات غريبة، صرخات، همسات. فجأة ينقلب كشك في الشارع ويكشف عن ممر صغير. حسن يدخل أولا ومرقس يتبعه. الممر يقودهم إلى فناء خلفي مليء بالعجلات القديمة وصناديق خشبية. أحد الجيران يظهر فجأة ويحذرهم: مش لازم تكونوا هنا. حسن يلتفت ليجد أن الشيخ مصطفى اختفى، ومرقس يصيح باسمه. فجأة يسمعون صوت خطوات سريعة تقترب. رجل يختفي خلف زاوية ثم يظهر مرة أخرى، يعطيهم ورقة مكتوبة عليها كلمات غامضة. حسن يحاول فهمها، ومرقس يراقب الأطفال الذين يختفون ويظهرون فجأة. فجأة يسقط صحن من سطح المنزل. حسن يمسكه قبل أن يتحطم. الشيخ مصطفى يظهر مرة أخرى ويأمرهم بالهدوء. في تلك اللحظة يظهر القسيس يوسف مع امرأة عجوز يهمسون بحذر. فجأة تختفي المرأة ويختفي القسيس أيضا. حسن ومرقس يقفان في الصمت. فجأة يخرج طفل آخر يجر دمية مهترئة يشير لهم نحو باب مهجور. حسن يقترب ويدخله. الممر يقودهم إلى فناء الكنيسة القديم. هناك رجل مجهول يعرض عليهم مفاتيح قديمة. حسن يرفض في البداية ثم يأخذ واحدة. فجأة يظهر جار آخر يصرخ عليهم: في سر تحت الأرض لازم تعرفوه.
حسن ومرقس ينظران حولهما. فجأة تسمع أصوات أجراس الكنيسة تدق بطريقة غريبة. جميع الأشخاص الذين شاهدوهم طوال اليوم بدأوا يختفون تدريجياً. حسن يصر على معرفة الحقيقة. يفتح الباب الذي أشار إليه الطفل، يجد غرفة صغيرة مليئة بصناديق وأوراق. القسيس يوسف يظهر مرة أخرى ويبتسم بغموض. حسن يلتقط ورقة ويقرأها بصوت عال. الكلمات تكشف سراً عن تحالف قديم بين مسلم ومسيحي في الحي. فجأة يظهر رجل مسن يحمل فانوساً يشير لهم إلى مخرج سري. حسن ومرقس يخرجان بسرعة. عند المخرج يقف الشيخ مصطفى يقول: الحقيقة وصلت لكم، لكن الطريق طويل. فجأة يظهر طفل صغير يحمل رسالة يعطيها لمرقس ويختفي. حسن يقرأ الرسالة ويجد أن هناك مهمة أخرى تنتظرهم غدا. فجأة يسمع صراخا بعيد يركض نحو الصوت. يكتشف أن القسيس يوسف اختفى. شيخ آخر يظهر ليهتف: اللي جاي أصعب مما تتصوروا. حسن ومرقس ينظران لبعضهما بدهشة. فجأة يظهر رجل طويل آخر يحمل حقيبة يسلمها لحسن ويختفي. مرقس يفتح الحقيبة ليجد خريطة الحي وعلامة غريبة على سطح الكنيسة. حسن يقرر أنهم يجب أن يكتشفوا الغرفة العليا. يصعدان السلالم. فجأة يسمعان صدى صوت خطوات خلفهم. يلتفتان ليجدوا الطفلين الصغيرين يختفيان فجأة. حسن يصرخ، مرقس يجره للخروج. عند الباب العلوي يقف القسيس يوسف ويشير إلى نافذة. فجأة تختفي كل الشخصيات حولهم. حسن ومرقس يبقون وحدهم، ينظران إلى الحي من الأعلى. يدركان أن كل شيء كان اختباراً، وأن كل الشخصيات والأحداث تظهر وتختفي حسب قدراتهم على فهم الأسرار. فجأة تسمع أصوات ضحكات وأصوات خطوات. حسن ينظر إلى مرقس ويبتسم. يوم طويل ومليان أسرار. مرقس يرد: ونعرف أن الحقيقة أكبر من اللي كنا نتخيل. عندها تنتهي الليلة ويعود كل شيء إلى هدوء الحي، لكنهما يعلمان أن مغامرات أخرى تنتظرهما. الشخصيات ستظهر وتختفي كما يشاء القدر. وبهذا تنتهي القصة من سلسلة الأسرار التي ستظل تحوم حول الحي القديم بين الجامع والكنيسة. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على حسن المتابعة للنهاية. ويا ريت تكتبوا لي تعليق وتعملوا شير للفيديو ده، ويا ريت تعملوا لايك، واستنوني ان شاء الله في القصة القادمة.